همينة طبعا بوتيكات عندهم discount، ومسوين discount على شي كلش حلو واني كلش احبه، وسعره كلش يفرق عن سعره الاصلي. راح انزل لكم اياه وراح اوريكم هسه ال products. طبعا كل احد يعرف The Balm وش قد ال eyeshadows مالتهم حلوين، ال highlighter احلى شي عندهم ال highlighter، ال lipsticks مالتهم. ف راح انزل لكم اياه وما يتفوت لان لازم هسه تاخذوه. الالوان هذه ال palette رهيبة، شوفوا pigment يخبل، وعلى العين تطلع بعد تخبل ألوانها، كلش أحبها. هاي اللي بيها ال glitter، وهذه تكون ال matte. هاي طبعا مال كل يوم، بيها الألوان الترابية اللي احنا دائما نستخدمها، هسه راح أراويكم إياها. هذه ال matte palette، باعوا الألوان ايش قد حلوة، صدق مال كل يوم تستخدميها. طبعا especially هذول الألوان صدق مال كل يوم. هاي إذا تريد تحطين ايلاينر تاخذين بالفرشة الصغيرة، كلش كلش حلوة ألوانها وكلش أنصح بيها. وبما أنه هم مسوين هسه discount على ال set كامل ويا 4 lipsticks and another palette. طبعا ال other palette ماما أخذتها مني، بس بيها highlighter، بيها powder تحطيه جوا العين، كلش حلو وأبدا ما تتفوت. وهذا اللون هسه راح أجربه عليه. Ignore the fact إنه أنا ما حاطة ميك اب لأنه هسه عندي shoot، حزروا ويا منو ما راح أقول. Anyways هذا ال color اسمه Dotting، ايش قد حلو، كلش خفيف وما يكتل، تقدرين تحطين قد ما تريدين.